بسم الله على بركة الله. السلام عليكم المشاهدين العزاز الغاليين داخل الوطن وخارج أرض الوطن. اليوم المشاهدين العزاز الغاليين درت الكراميل معمر وشاركته معكم. تنتمنى المشاهدين العزاز الغاليين تعجبكم الطريقة ديال اليوم وتبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش انا نستمر معكم. ماشي امر المشاهدين ديالي العزاز الغاليين، فضلا منكم. شكرا للمشاهدين القدام وشكرا للمشاهدين الجداد اللي انضموا الى قناتي. شكرا لكم بزاف وشكرا على داك التعليق الزوين اللي تتخليو لي، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. ما تصبيوش، خليكم معايا انتم المشاهدين العزاز الغاليين. شوفوا كي تيجي، في الصراحة تيجي روعه. تنتمنى تجربوه بطريقتي. انتم الصراحة اسمحوا لي على التصوير، والله الا شاده بيد وتنصور لكم بيد. انتم باقي سخونة. ايوا دابا ندوزو لطريقه التحضير، فرجه ممتعة للجميع. بسم الله، نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اليوم باذن الله غنشارك معكم الكراميل معمر بالبطاطا. هانتوما خوتي، المهم يلاه جيت دابا من ال marché. المهم جبت بطاطا ومطيشه، غنحتاجو مطيشه والبطاطا والكراميل. باش ما نطولش عليكم الفيديو غنغسل الكراميل ديالي وغندير البطاطا تسلق وعاد نرجع معاكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. ما تصبيوش. صافي هانتوما انا غسلت هنا الكراميل، خليته هكا صاين. هنا حكيت واحد 4 ديال مطيشات الحبات. هنا نقطع هادو ديال الكراميل، نقطعهم طريفات صغار ونضيف معاهم فلفله. الا عندكم فلفله حمراء وخضراء وهذا ديروها، انا ما عنديش هادشي اللي عندي غير فلفله صفراء في المجمد. خديت شوية، انا عندي 4 دريسات ديال الثومه راه قسمتهم نص، غنديرهم مع هاد الحوت والقزبر والمعدنوس. هنا مطيشه، شوفوا انتم تبارك الله، مطيشه اليوم هي اللي صبت رخيصة في السوق، 2 كيلو ب50 ريال. 5 دراهم 2 كيلو. ايوا كيالت مطيشه هي اللي صبت رخيصة في ال marché. المهم ما تصبيوش، خليني نقرد هادو ونديرهم في المقله ونرجع معاكم. ايوا دابا ندوزو المقادير وطريقه التحضير. هانتوما هنا قربتهم، درت هنا شوية القزبر والمعدنوس، فلفله اللي عندي صفراء. ندوزو للعطريه اللي غنحتاجو في الكراميل ديالنا معمره. عندي هنايا الابزار، فلفله حمراء مليحة، الكمون والقزبر حبوب. وهنا عندي الثومه، هنا عندي مطيشه محكوكه، هنا عندي زيت العود ولا زيت البلدية. مهم غادي نضيف هنايا واحد نص ديال هاد الزيت، غنضيفو هنا فهادي، وغنضيف لها راس معلقه ديال الكمون وراس معلقه ديال الابزار وراس معلقه ديال القزبر وراس معلقه ديال التحميره. صافي غنضيف هادشي يتشحر مزيان، نضيفو يتشحر ما تصبيوش ونرجع معكم. صافي هانتوما رديت هادشي ديالي يتشحر. صافي غادي نخليه يتشحر وندوز نشوف هذه البطاطا ديالنا. هانتوما البطاطا كما شفتوا سلقتها ونقيتها، ودابا غنديرها هكا مع سخونة، غادي نهبطها هكا بالفرشيطه كلها. صافي هانتوما تنمعسها كلها بحال هكا. صافي هانتوما معسها بالفرشيطه. هانتوما هنا الفلو هذا ديال الكراميل ديالنا راه تيطيب. المهم راني ضفت، نسيت عفوا، الملحة والثومه، راني عاد درتهم، هيا الثومه عاد زدتها. صافي نخليهم يطيبوا. صافي هانتوما جبتوا هاد ال moule اللي عندكم غديروه في الفران. المهم انا استعملت هذا، هانتوما درت فيه مطيشه هكا، نقيت واحد 3 مطيشات درتهم في القاع ودرت معاهم وراق سيدنا موسى. صافي هانتوما الشرموله ديالنا تطيب. دابا هاد البطاطا غنزيدها على الحشوه ديالي اللي طابت في المقله، ما تصابيوش. هانتوما زدت البطاطا هنا على الحشوه اللي طابت. صافي غادي سمحوا لي على التصوير، راني شاده بيد تنصور بيد. غادي نخلطها مزيان تدخل تخلط هادشي مزيان. هادي مع هانتوما صافي هانتوما تتماسك داكشي بعضياتو، تتخلط مزيان البطاطا مع الحشوه ديالنا. دابا واجدة، نطفيو عليها وندوزو بطريقة التحضير، ما تصابيوش. صافي من تطيب هانتوما زدت عليها شوية زيتون منقرط بحال هكا. عندي هنا المول ديالنا غنضيف عليه هذيك مطيشات ها هما اللي حكيت، نديرهم شوية بشوية على هنا. صافي دابا غنزيد نضيف الربيع هانتوما. هذا الربيع هنايا، وغنضيف الثومه هانتوما الثومه اللي بقات ليا، ونضيف هاد العطريه والملحه. ودابا غندوزو نعمرو الكراميل ديالنا بالحشوه اللي وجدنا، ما تصابيوش. هانتوما عمرتهم الصراحة الحشوه جات بنينه، والله الا بنينه دقتها. صافي غنستوهم بحال هكا، نزيد اخرى هي معمره هكا ياكم. هذيك الحشوه اللي شاطت غنزيدها مع الجنيب. ايوا هانتي اختي دابا عاد غنضيفو هاد شوية الزيت، زيت الزيتون من الفوق. هانتي اختي غنديروها في الفران اختي، وتزين زيني باش ما بغيتي. المهم غنديه يطيب في الفران ونرجع معاك باش نشوف الشكل النهائي ديال الكراميل ديالنا معمر بالبطاطا، ما تصابيش.